ان شاء الله هنبدأ نكمل النهارده ما دام احنا شغالين في الجزء ده نكمل براكتس على الكويستشنز التانية. البوند دلوقتي الفيديو اتحمل، ده الخاص بالبولار بوندز، ده هيكون موجود معانا ان شاء الله. البولار بوند براكتس. طيب تعالوا نشوف، ناخد التايب اوف ذا كيميكال بوندنج. ده فالنسي شيل بيقول لك ايه؟ The valency shell in the boron in the second electron shell is contain 3 electrons. How many covalent bonds of the boron forming؟ يعني انت لما تيجي تمسك البورون، احنا دلوقتي واخدين الشيت اللي هو بتاع الكيميكال بوندنج. البورون 5 1s2 2s2 2b1. الشل بتاعه ده زي كأني هنا بقول هنا ده الكي، ده هنا ال عنده 3 الكترون في الاوتر شيل. فالبورون لما يعمل لي بوندز يعمل لي كام بوند؟ هيقدر يشارك بثلاثة. زي مثلا لو انا قلت البورون تراي فلورايد، فالبورون تراي فلورايد هنا عندي ايه؟ عندي هنا تريبل بوندز، فالبوندز اللي موجودة هنا 3. Which one of the following pair of the atom unlikely to form the covalent bond؟ طبعا النيون والارجون عشان هم بمنتهى البساطة نوبل جازز. النيتروجين والاكسجين يقدر، السلفر والكلورين يقدروا، الكربون والفلورين يقدروا، البورون والهيدروجين يقدروا برضه. Which one of the following statements is about the chemical bond is false؟ The covalent bonding the electrons are shared between the atoms، يحصل مشاركة طبعا. Molecular compounds can only contain the covalent or ionic bond never pose. والله الكلام ده مش مظبوط. ليه؟ لأن مثلا لو أنا جيت مسكت كومباوند زي ال NH4Cl، ال NH4Cl ده في التقسيمة بتاعته عامل إزاي؟ عامل سنجل كوفالنت أهي، وادي التانية، وادي التالتة، وعامل كوردينيت بوند، عامل حاجة اسمها كوردينيت بوند مع الهيدروجين بوزيتيف، وعامل بوزيتيف، وعامل Cl نيجاتيف. فده فيه كام بوند بقى؟ الكومباوند ده فيه كوفالنت وفي عنده كوردينيت وعنده ايونيك. فالكلام ده مش مظبوط، هو ده الاختيار الصح. Ionic bonding the electrons are transferred between the atom forming ions. Yes. The chemical bonds evolve electrostatic attraction between oppositely charged particles. ممكن يحصل ده في الايونيك بوند. In metallic bonding the C decollizations electrons is formed. يعني ايه؟ حضراتكم هناخد حاجه اسمها الميتاليك بوند. فالميتاليك بوند ده مثلا هيقول ان الصوديوم عنده الكترونز، عنده بوزيتيف ايون وعنده الكترون في الاوتر شيل، وكمان صوديوم اتوم جنبها نفس القصه عندها الكترونز، والصوديوم اتوم ثالثه عندها الكترونز، وهكذا. دي بيسموها الالكترون كلاودز اوف الكترونز او السي اوف ديكلايزد الكترونز. ده بعدها السحابه الالكترونيه اللي حوالين البوندنج ده. في الميتاليك بوند هنيجي نشرحه بالتفصيل ان شاء الله. How many atoms of bromine are usually needed to form the ionic compound with a single atom of aluminum؟ طب تعالوا نشوف حضراتكم، ادي الالومنيوم وادي البرومين. خلاص، البرومين مونوفالنت والالومنيوم تراي فالنت، فهنا اكستشينج الفالنسز، فانت بتبقى الكومباوند بتاعك AlBr3. فانت محتاج مع كل واحده الومنيوم محتاج 3 برومين. Which type of the chemical bonding doesn't involve electrostatic attraction between the positively charged nuclei and negatively charged؟ هنا بيقول لك ايه؟ هنا هو which type of the chemical bond doesn't involve electrostatic attraction between the positively charged nuclei and negatively charged electrons. طيب نمسكها هنا واحدة واحدة. ما فيهاش electrostatic attraction، ما عندهاش electrostatic attraction between the positively charged nuclei and negatively charged electrons. الايونيك طبعا عشان انت مثلا لما بتيجي هنا في الاينز هنا بوزيتيف، ده معناها ان هو اتخلى عن الكترونز، يعني ما فيش اتراكشن بين الالكترون والاخير وبين البوزيتيف نيوكليس بتاعتي.
فعشان كده اتحول لبوزيتيف ايونز، والكلام ده موجود في ايه؟ الايونيك. The lowest structure of the atoms of the helium the Chauvin's blue, which is this statement explain why the helium doesn't usually form the chemical bonds. The first electrons are shell holding 8 electrons but the finding 6 electrons. طبعا helium ما بيعملش الكلام ده. Helium is too much to form the chemical bonds. الكلام ده مش مظبوط. The first electron shell can only hold the 2 electrons. أول مستوى طاقة بيحمل 2 electrons. Therefore the helium are full valency shell، وده الكلام اللي مظبوط. Helium is the gas and therefore can't lose its 2 electrons. الكلام مش مظبوط. Helium change into the hydrogen when it lose one of the its electrons. الكلام ده ما بيخضعش للكيميكال رياكشن، فالكلام مش مظبوط، فعشان كده اخترنا letter C. The hydrogen has a single electrons in its valence shell. How many covalent bonds can it form؟ ما دام عنده single electron ما يقدرش يعمل غير واحدة. The valence shell of the oxygen, the second electron shell, is contains 6 electrons. How many covalent bonds can they form؟ طبعا هيكون 2، ما هو بالعقل عشان انا محتاج الستة دي توصل لل8، فهيكمل ب 2 electrons. Which one of the following not the type of the chemical bonding? النيوكلير bonds طبعا ما فيش حاجة اسمها nuclear bond، دي اسمها nuclear bonds أو nuclear reactions، ملهاش دعوة بالchemical bonds. The valence shell of the carbon, the second electron shell is contain 4. How many covalent bonds can form؟ طبعا على حسب الالكترون المحتاج يكملهم لل8 فيعمل 4 bonds. The lowest structure of the molecule of the compound of potassium and the sulfur Chauvin's blue. How can you tell this compound ionically bonded؟ ازاي هنا بيحصل الايونيك bonds؟ ماشي. Ionic compound is always contain atoms in ratio 2 to 1. 2 من الكي 1 من الاس. الاتوم are shared the electron to be obtained the fully outer shell but have not become ions. Sulfur atom can only form ionic bond. الكلام مش مظبوط. The atoms have either lost or gain electrons to become ions and obtain the fully outer shell. يعني هنا في اللحظة دي عشان يعمل لي ionic bond بيحصل ان الاتوم بتفقد البوتاسيوم، يفقد، والالكترون عشان يبقى عنده البوتاسيوم لما يفقد هيبقى 2 8 8 بس، وهنا 2 8 8 في الاوتر شيل عنده 8، وهنا السلفر هيكتسب يبقى 2 8 8. فكل واحد فيهم وصل للاوكتت ستراكشر according to the lowest structure. خلي بالكم عشان ما حدش يجي يقول لك ايه ما هي الصح هنا صح، ما هو انا خدت 2 من الكي واحده من الاس. حضرتك انا بتكلم على ايونيك كومباوند على اساس اللو ستراكشر عشان هو مأكد لي على كلمه lowest structure. Which one of the following correct lowest structure of fluorine ions؟ الفلورين اينز هيكون عنده ال 8 الكترونز كاملين، بس بمنتهى البساطه عنده نيجاتيف تشارج، فبالتالي هنا هيكون الفلورين عنده ال 8 الكترون في الاوتر شيل بس عنده نيجاتيف تشارج. The structures most compounds can be classified as a simple molecular, joint, covalent, ionic, or metallic. All but this following compound exhibit the same type of structure. For which compound is different type of structure observed؟ طيب the structure of the most compound can be classified into simpler molecule, joint, covalent, ionic, or metallic. But all of this compound exhibit the same type of structure. كلها لها نفس التركيب. metal ونون metal. فهمت. حضرتك لما تبص لكل دول ليهم نفس التركيب، ميتال ونون ميتال ايونيك، ميتال نون ميتال ايونيك، ميتال نون ميتال ايونيك، ميتال نون ميتال ايونيك، لكن دي هي تعتبر نون بولار كوفالنت كومباوند، فعشان كده هي دي مش اللي بتكون في اختيارنا. Like hydrogen atoms and the atom of the sodium, it is contained a single valency electrons. To one of the following the best description of the bonding between the sodium atoms. The valence electron of the sodium decollized, producing the latest stability by the metallic bond. عموما دي هنفهمها اكتر لما نروح عند الصوديوم، ان الصوديوم كل صوديوم اتوم بتشارك بالكترون في الالكترون كلاودز بتاعت السحابه الالكترونيه دي، بيسموها الكترون ديكولايزد. يعني ايه الكترون ديكولايزد؟ يعني هنا السحابه الالكترونيه دي
بتقعد تلف حوالين الصوديوم اتوم يا شباب في هيئه دايره، فبتعمل حاجه اسمها ديكولايزد اللي هي روتيشن، بتلف حواليها. يعني كل صوديوم اتوم كانها كده اهو في دايره عماله تلف حواليها بتحفظ الاستابيليتي. هي دي معنى كلمه ديكولايزد. The valence electron of the sodium are not involved in the bonding. لا طبعا دي بتخش في البوندنج. The valence electron of the sodium atoms are shared producing diatomic molecule. ما هي ما تعملش شير خالص عشان هي ميتال. ميتال ما ينفعش تعمل شير. The valence electron of the sodium atoms are shared producing the diatomic molecule. برضه نفس القصة. The valence electron of the sodium are removed producing the latest stability of the ionic. طبعا هي مش بتتشال، هي بتعمل electron decollized او بتكون في الالكترون clouds. How many electron does an atom of strontium lose when forming an ionic compound؟ طيب حضراتكم هنا اهو الاسترانيوم دي هنا عنده كام؟ بالمنظر اللي قدامنا ده معناه ان هو دايفالنت والايودين هو مونوفالنت، فبالتالي exchange valences معناها ان الاسترانيوم ده losing the two electrons. Which one of the following pairs of the atom unlikely to form the ionic compound؟ ما مش محتاجه تتكون ايونيك كومباوند. هنشوف هنا الصوديوم والالومنيوم عشان هما الاثنين ميتال. الكالسيوم والاكسجين تعمل، الليثيوم والسلفر تعمل، المغنيسيوم والكلورايد تعمل، الجاليوم والفلورين برضو يعملوا. اما الصوديوم والالومنيوم فالاثنين ميتال ما يعملوش ايونيك بوند. Which one of the following is correct the lowest structure؟ مين في دول التركيب الصحيح للوس structure؟ lowest structure for an atom of the nitrogen. طيب هو بيقول لك اتوم للنيتروجين، يعني النيتروجين عندها كام؟ عندها 5 الكترون في الاوتر شيل. ما هو النيتروجين 7 1s2 2s2 2b 4 يعني او 2b3 قصدي، عشان هنا 4 و3 هيبقى 7. النيتروجين عندها في الاوتر شيل 2، اوتر الفيرست شيل 2 وفي الاوتر شيل عندها 5، فعشان كده ادي 1 ادي 2 ادي 3 ادي 4 ادي 5. ده اللوس ستراكشر بتاعت النيتروجين اتومز. One of the following compounds contain more than one type of the chemical bonds. الكالسيوم كربونيت. تعالوا نشوف بقى الكالسيوم كربونيت ده عامل ازاي. Ce CO3. البوند اللي موجوده ما بين الكربونيت جروب، الكربونيت جروب عامله ايه بالنسبه لللوس ستراكشر لما نيجي نرسمها؟ ادي واحده هنا اهو، واحده هنا اهو، واحده هنا اهو. ده سنجل ودبل كوفيلنت بوند. وبعدين دي اختنا دي واخده من بره نيجاتيف، وبعدين الكالسيوم عامل هنا بوزيتيف 2. خلاص، يبقى هنا دي بوزيتيف 2 ودي نيجاتيف 2. يبقى انا عندي ايونيك بوند ما بين البوزيتيف كالسيوم والنيجاتيف كربونيت، وعندي سنجل كوفالنت ودبل كوفالنت بالنسبه لمين؟ بالنسبه للكربون مع الاكسجين، فهنا ده هيكون الكالسيوم كربونيت. اما الصوديوم برومايد فهنا ده بوزيتيف ونيجاتيف ايونيك. الكربون ديوكسيد جاز عنده دبل كوفالنت بوند. الامونيا NH3 عنده برضو H وعنده lone pair of electron فعنده single covalent bond. Which one of the following compound has the molecules containing 3 bonds pair and one alone pair of electrons according to the Lewis structure؟ وانا مغمض الامونيا احنا لسه عاملينها عندها 1 lone pair وعندها 3 bonded pair عامله كده اهو، فالمنظر بتاعي يكون ال NH3. البي اف 3، البي اف 3 عندها بس ما عندهاش لون بير اوف الكترونز. الاس او 2 عامل كده اهو دبل بوند وواحده اس او وعنده 1 لون بير اوف الكترونز، بس هنا كمان ايه عنده ديكلايزد الكترونز. طيب وهنا بيقول لك ايه الاتش اس نفس القصه، فالاس عامله كده اهو وعامله كده اهو وعنده 2 لون بير اوف الكترونز على ما اعتقد، ولا عنده 1 لون بير؟ عنده ثواني كده اهو، عنده 2 لون بير. تمام. طيب فعشان كده اخترنا ال NH3. نشوف السؤال اللي بعديه. The electron negativity of some elements is listed in the table. دي الالكترون negativity. ماشي يا عم. Which one of the following binary elements can form a ionic compound according to electron negativity؟ electron negativity difference لازم يعدي ال 1.7.
فعشان كده هو استخدم البوتاسيوم والبرومين. فلما جاب الديفرنس بينهم الاثنين دول 2.96 يعني 3، وهنا يعني عدى تقريبا ال 2.1. فعشان كده الاكسجين والبرومين دول نون ميتال، الهيدروجين والسيليكون نون ميتال وميتالويد. الهيدروجين والاكسجين نفس القصه، ما ينفعش. ما دام انا بتكلم على ايونيك يبقى لازم يكون ميتال ونون ميتال. Which one of the following are have the two free electrons؟ الكالسيوم لما تيجي توزعه للكالسيوم 20 2 8 8 2 عنده 2. الارجون 18 4s2 يبقى أنا عنده 2 free electrons يبقى الكالسيوم. Question 22. Which one of the following choices represents the correct type of covalent bond؟ مين هنا correct type of covalent bond؟ تعالوا نشوف هنا دي pure covalent صح؟ دي هنا polar covalent، لا دي ionic. ال N وال F أقل من 1.7 أقل من 0.4 يبقى ده non polar. ده pure covalent صح. ال NH non polar لا ده polar طبعا، هي أكبر من ال 0.5 فده polar. نشوف السؤال اللي بعديه. In which one of the following choices best represent the structure of the metallic and the covalent bond؟ تعالوا نشوف مين الميتاليك والكوفالنت بوند. الميتاليك هنا لازم يعمل لي ايه؟ لازم يعمل لي السحابه اللي انتوا شايفينها دي اللي هي الديكلايزد الكترونز. فانا هاخد الميتاليك والكوفالنت، انا عاوز ميتاليك وكوفالنت. فبسم الله. طيب نصغر كده. انا صغرت بس مش عارف راح فين. اه تعالوا نشوف لتر سي. هو هنا مختار الميتاليك وكوفالنت، ادي الميتاليك اهي وادي الكوفالنت بوند بين الهيدروجين والكلورين. طيب ماشي. نشوف السؤال اللي بعده. Which one of the following electronic configuration of the atom which doesn't react with the other element or with the other atom the kind of the normal conditions؟ طبعا لازم اختار نوبل جاز، ده كده نوبل جاز عشان الاوتر شيل contain 8 electron، ده كده هيبقى 2 وهنا دي هتبقى 8 عشان 2s و 2p في نفس الاوربيتالز. Which one of the following statement is true is about the formation of the ionic bond؟ ionic bonds forms between the two elements whose ionization potential is small. ionic bond form between the two elements metal and non-metal صح طبعا. ionic bonds form between the two elements whose electron affinity. طبعا انا مش هبص كده، انا هبص الميتال ونون ميتال. واحد عنده low ionization energy وواحد عنده high electron affinity. النون ميتال طبعا عنده high electron affinity. طيب احنا خدنا ده don't save بسم الله، وده نفس القصة don't save. ده كده بالنسبة للتايب of the chemical bonding. تعالوا نشوف الايونيك بوندز. ثواني كده بسم الله. ثاني كده هفتح الايونيك بوندز بس معايا. بسم الله. نبدأ نشوف سؤال سؤال كده. هنا بيقول لي أول سؤال which one of the following type of the structures formed when an ion and the cations bonded together؟ alternating layer of the cation and anion, interacting clusters of the cation and anion, interacting clusters of the neutral atom, lattice neutral atom ولا lattice of alternating cations and anion. ما دام في ionic compound فبيكون الليتس energy of alternating cations and anion. الاتراكشن ما بين البوزيتيف ion والنيجاتيف ion. Which one of the following statements is explained why the atom of the neon don't form ionic bonds؟ Atom of the neon are decollized electrons. Atom of the neon must gain loses 4 electrons. Atom of neon already have a stable octet structure in the outer shell، وده هو ده الاختيار الصح عشان عندها 8 electron في الاوتر شيل.
Atom of neon form dense metallic structure instead. Atom of neon share with electron to form a covalent structure. لا طبعا هو الاتوم of neon هنا بمنتهى البساطة عندها 8 electron في الاوتر shell. طيب question 3. Which one of the following scansors is an ionic substance conductivity? Explaining the electrical conductivity of the ionic substance. When it is molten طبعا اللي بيوصل الكهرباء لما يكون في المولتن ستيت. طب نشوف اللي بعديها. When it's contained a mixture of different ions طبعا. When they are freshly made. When it's broken into the very small pieces. When it is cooled with the liquid nitrogen طبعا لا الكوندكتيفيتي بتاعت الايونيك كومباوند لما بتكون في حاله المولتن ستيت. يعني ايه مولتن ستيت؟ تجيب ملح للصوديوم كلورايد مثلا وتسخنه في كل الووتر فيبر اللي موجوده فيه تطير. Question 4. Consider the anion and the cations listed in the table. ماشي يا عم. Which anion and the cations pair which is produced a strong ionic bond. في اللحظة دي اللي بيكون strong ionic bonds اللي عندهم lowest atomic size. ففي lowest atomic size هنا هيكون عندك lowest atomic size بالنسبة للكاتاين و highest atomic size بالنسبة للاناين. فبيكون هنا الليثيوم والفلورايد. فنختار letter B. Which of anion and cation pairs will produce the weakest ionic bond. الويكست ionic bond طبعا هيكون أكبر سايز بالنسبة للكاتاين وأصغر سايز بالنسبة للأناين. فهنا هيكون بالنسبة لي هم دول. فاختار ال PR وال I. شوف السؤال اللي بعديه. The ionic structures are composed of oppositely charged ions. Why are the solid ionic structure electrically insulators rather than the conductor. ليه الايونيك structure ده insulators. Each ion is balanced by this opposite charge making the structure is not neutral overall. The regular arrangement of the ion causes the reversal of the electrical fields. بيعكس electrical field opposing the following ions. The ions is stable so it can't undergo the charge changing the response to applied electron. الذرة مستقرة. الكلام ده طبعا مش مظبوط. And ions are locked in place and can't move in the response to apply the electrical field. مكان الايونز ثابت وده فعلا كلام مظبوط في الكريستالز. The net flows of the charge is zero because the ions flow in the opposite direction. الكلام ده مش مظبوط. لا ده مكان الالكترونز ثابته بالنسبه لنا. ناخد السؤال اللي بعديه رقم 6. Why the formula of the sodium chloride NaCl but the formula of the magnesium chloride MgCl2. ماشي. Chlorine forms A -1 ions, so it's required to the magnesium ions to form electrically neutral. Magnesium form +2, so it's required one the chlorine ion to form the electrically neutral. Chlorine forms -2. It's required the two magnesium ions to form electrically neutral. The magnesium form +2, so it's required the two chloride to form electrically neutral. The magnesium form +1. لا طبعا المغنيسيوم بتديني +2 وعشان كده هي محتاجة 2 من الكلورين. نشوف الشكل اللي بعديه. Which one of the following diagram represents the crystal structure of the ionic compound? الستراكشر بتاع الايونيك كومباوند يا شباب لازم تكون الاتوم فيه arranged in lattice shape regularly بشكل منتظم وبالتالي اللي بتوريني شكل منتظم هي هتكون دي. Which one of the following at room temperature and pressure is an example of the ionic solid? عاوزين دلوقتي نتكلم عن ionic solid. السيلفر ولا الهيدروجين ولا الكربون ديوكسيد ولا الهيدروجين كلورايد؟ طبعا ايونيك هيكون الباريوم كلورايد ميتال ونون ميتال. What is the regular arrangement of the ion in the ionic structure is called? هل هو a Chinese covalent structure crystal lattice ولا an amorphous solid amorphous يعني شكل تآصلي. يعني ايه amorphous دي؟ دي انا اخدها في الشابتر اللي جاي ان شاء الله ان ممكن يكون solid substance بس عندها اكتر من لون واكتر من شكل. يعني ممكن تلاقي الفوسفورس لونه اخضر واصفر وهكذا. دي اسمها amorphous شكل زي تآصلي. fixed solid الميركوري. fluid اميفورس سوليد. يعني ايه؟ يعني ممكن تلاقي شكل من الفوسفورس لونه اصفر او لونه اخضر وكده. دي اسمها صور تآصليه ان يكون
الرينج بتاعت الاتوم واخده شكل مختلف، فتدي الوان مختلفه بس هي نفس الحاجه. فاهمني؟ طبعا ده الكلام ده بالنسبة بيحصل للون بس؟ بالنسبه للسوليد نون ميتالز، دي بيسموها ايمافرش تآصلي. اما هنا الايونيك لا، فبتكون ده بالنسبة للون بس. بالالوان بالظبط، الارينجمنت بتاعت الاتوم يختلف في الالوان لكن هي نفس الحاجه. الكريستال ليتس دي مم. بتكون بالنسبه للسوليد ايونيك. Which one of the electron dot diagram showing the correct structure of the sodium oxide. طيب تعالوا نشوف هنا هو بالنسبه لنا مين في دول هيديني بالنسبه للصوديوم اوكسايد. الصوديوم بوزيتيف 1 بوزيتيف 1، وهنا الاكسجين نيجاتيف 2 ماشي. الصوديوم نيجاتيف 1 لا طبعا، الصوديوم بوزيتيف لا. صوديوم اوكسايد يعني لازم يكون Na2O، والN A عندها بوزيتيف 1 والاكسجين عندها نيجاتيف 2، يبقى انا هختار لتر A. نشوف اللي بعديه. بسم الله الرحمن الرحيم. Consider the showing ions MgCl2 و AlCl2. طيب therefore A and B هنا يحصل بينهم attraction ولا repulsion؟ طبعا attractive. طب B and D، B و D، طب يحصل بينهم repulsion. طب A و D، ال A و D يحصل بينهم attraction. طيب ال C و D، ال C و D هيحصل بينهم برضو attraction، positive و negative يعني. تعالوا نشوف كده اهو listed the table the range، the range of anion and the cation commonly is found in the salt. طيب حضرتك the anions and the cations in the table would attract to each other most strongly، يشدوا بعض بشكل كبير قوي. طيب لما يكون عندك تشوف ترجع تبص للنمبر بتاعت التشارج، كل ما النمبر اوف بوزيتيف تشارج والنيجاتيف تشارج زادوا فالاتراكشن فورس يكون قوي، وبالتالي هيكون الارزينيك نيجاتيف 3 والالومنيوم بوزيتيف 3 دول عندهم موست اتراكشنز. طيب which anion the cation in the table will be attract the least strongly. least strongly طبعا هيكون لما يكون عدد التشارج بتاعتي هتكون قليلة، فهتلاقي مثلا عدد التشارج بين البوزيتيف والنيجاتيف Cl نيجاتيف 1 Li بوزيتيف 1، فهو ده اللي هيكون اقل اتراكشن. بيقول لك ايه representation of the structure of the sodium chloride is below in the shape. ماشي يا عم. which is the formula unit of the sodium chloride NaCl، هي دي محتاجة. ماشي. Which one of the following disadvantage using the type of the representative for the ionic structure. طيب disadvantage the use of the type of representations for the ionic structure. Showing the bond of the ions a different color, the size of the ions and distance between them are not correct. طبعا الكلام ده مش مظبوط، ده في حاجة اسمها crystal lattice، فالكلام ده هنا مش مظبوط بالنسبة لنا. Showing 3D structure showing the arrangement of the ion lattice, the ratio of positively charged negatively charged ions can be determined. الكلام ده كله يتحدد بس بمنتهى البساطة. Disadvantages using the type of the representation for the ionic structure. The size of the ions and distance between them are not correct. الكلام ده مش مظبوط. The ionic compound is made from the M non-metal X. The electron dot diagram. ماشي يا عم. Below. Which one of the following molecules formula. طيب حضراتكم هنا لما اجي ابص هنا هلاقي الام ولا الاكس، ارجع للفالنسي. الفالنسي بتاع الاكس هنا ده فاضل له كام الكترون؟ فاضل له 2 الكترونز. طب والام ده ايه؟ عنده 3 الكترون في الاوتر شيل، يبقى هنا هيبقى ام 2 اكس 3، ام 2 اكس 3. The bar chart is below showing the melting point for 3 ionic compounds. Which one of the following assignments is correct. ماشي يا عم. الميلتنج بوينت بتاع السي اعلى حاجه. الميتنج هيخلص خلاص ان شاء الله، هتكون خلصت حصتنا النهارده ان شاء الله. الاي والبي ماشي. طيب هنا هيكون اني كوريكت ستراكشر هنا ان اف والام جي او
طيب عشان نفهم السؤال. The bar chart is below showing the melting point of the three ionic compounds. Which one of the following correct assignments؟ ماشي. الترتيب بتاعهم الصح. ال NF هتكون أعلى حاجة. ماشي. Na وال F. ماشي. وبعد كده اهو MgF2 و MgO. هنا الاختيار بتاعي بالنسبة للارينجمنت بتاعهم هيكون لتر سي على أساس البار تشارت بالنسبة لي. وهنا الميلتنج بوينت فأقل واحد فيهم هيكون ال A في الميلتنج بوينت اللي هو ال NF، وبعد كده ال MgF2 وبعدين ال MgO. كل ما أنا بقرب ناحية البريدكت تيبل. طب أنا أعرفها إزاي يا شباب؟ ال Na هنا أهو خلاص، وادي ال F موجودة هنا أهو، وبعدين ال Mg هنا أهو، وبعدين ال F موجود هنا أهو، ده في 7A خلاص. وبعدين أنت عندك مين؟ ال Mg وال O. فهو بيقول ان اعلى هنا الارينجمنت بتاعهم انا بدات بالان اف. الان اف هتكون الميلتنج بتاعته عاليه جدا عشان ده ميتال ونون ميتال، بس السايز بتاعهم هو اللي بيفرق. طيب بعد كده اهو هاخد الام جي والاف، بعد كده هاخد الام جي والاو، فعشان كده الارينجمنت بتاعهم الاي هيكون الان اف، ده هنا هيكون الان اي اف، اما البي فهيكون ام جي اف 2، واما السي فهيكون اعلى حاجه الام جي او. تاني، يبقى انا لما باخد التو سايد بين 1A و 7A كل ما الميلتنج بوينت بتاعتي بتكون قليله، كل ما ببعد كل ما بتقل. طب بعد كده الام جي والاف هتعلى سنه. طب والام جي والاو انا دخلت لجوه البريدكت تيبل، فالميلتنج بوينت بتاعتي تكون اعلى واعلى. حلو السؤال. The forces between the ions in the ionic structures are generally very strong, which the physical properties will be expected to be high as a result. طبعا الميلتنج بوينت والبويلنج بوينت ما دام هنا اهو على اساس بعتمد على الاستراكشر، elastic flexibility conductivity and solubility the color and the smell. لا طبعا الميلتنج بوينت والبويلنج بوينت. The forces that hold the ionic structures together. طيب هنا هيكون الفورس اللي بتثبتهم مع بعض، هل ميتاليك بوند ولا ماجنتيزم ولا الكتروستاتيك اتراكشن؟ طبعا الكتروستاتيك اتراكشن. كوفالنت بوند جرافيتي؟ لا الكلام ده مش مظبوط. الكتروستاتيك اتراكشن بين البوزيتيف ايون والنيجاتيف ايون. The questions routine بيقول لك ايه؟ which one of the following pair of the elements can form the ionic bond؟ مين اللي يقدروا يعملوا ionic bond؟ ميتال نون ميتال نون ميتال نون ميتال نون ميتال نون ميتال نون ميتال ميتال نون ميتال ميتال وميتال نون ميتال و بس ده ترانزيشن اليمنت. الكادميوم اند الكالسيوم لا، انا هستخدم هنا ايونيك السيزيوم والكلورين عشان ميتال ونون ميتال. Question 19. Which one of the following is not true about the most of ionic compound being ductile؟ يا سلام، ده اول واحده هيك. ما ينفعش ionic compound يكون طري يقدر يتشكل بسهوله. being ductile having the high melting and boiling point. ما دام ionic يبقى لازم يكون solid. The following accounts for the high melting and boiling point of ionic compound. Electrostatic force, electrostatic force of attraction between oppositely charged ions. Hydrogen bonds between لا طبعا. Forces raises the sharing غلط. Weak forces attraction within the molecule غلط. Insignificant difference in the electron negativity طبعا لا، حضراتكم electron negativity بتكون عالية. يبقى هنا electrostatic force attractions between the oppositely charged ions. The question 21. The ionic compounds conduct electricity in the molten and aqueous phases, but not in the solid phase. As the ions is the free to move in the aqueous solutions, not in the solid phase. The ions are free to move in the aqueous in the molten phase, but is not in the solid phase. ماشي. The electrons are free in the move in the aqueous in the molten phase, but not in the solid. The bond in the solid ionic compounds are polar, non-polar, and the bond in the molten in the aqueous. The bonding electrons can move either in the aqueous and the molten ionic compound. The electrostatic interactions it allow the electrons to move. لا طبعا، هو هنا الايونز بتقدر تتحرك في حالة الاكيوس and the molten phase، بس ما تقدرش تتحرك في السوليد لانها بتكون ثابتة في مكانها. Question 22.
the electronic configuration MgF2 of the elements given the figures. ماشي. Which one of the following represent the correct formula؟ طبعا الام جي ده والاف من الثاني. غير ما ابص، ده دايفالنت وده مونوفالنت، يبقى ام جي اف 2. خلاص خلصنا من كده. اللي بعديها question 23. The following is correct the comparing the sodium chloride with the magnesium chloride. ماشي. The sodium chloride has a strong polar covalent bond than the magnesium chloride. The sodium chloride has a strong ionic bond than the magnesium chloride. The magnesium chloride has a strong polar covalent bond than the sodium chloride. طبعا هرجع في اللحظة دي difference electron negativity. هلاقي ان الصوديوم كلورايد عنده strong ionic bond than the magnesium chloride. ليه؟ الصوديوم هنا اهو، وادي هنا الكلورين، وادي هنا المغنيسيوم، وادي هنا الكلورين. السترينث بيزيد بتاع الاتراكشن بين التو سايدز. يبقى الصوديوم كلورايد has a strong ionic bond than the magnesium chloride. Which one of the following is used to represent the metal ions in the ionic compound؟ طيب الميتال ions لازم يكون عنده positive charge. شوف اللي بعديها. آخر سؤال. The type of the bond that exists in the potassium chloride طبعا هتكون ionic bond. كده خلص بالنسبة لنا الجزء ده. المرة الجاية إن شاء الله هنتكلم على coordinate bond ونكمل بقية الأسئلة بتاعة ال EKB أو بنك المعرفة إن شاء الله. أشوفكم على كل خير إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. السلام عليكم.